المستحيل ليس ألمانيا. كثير ما نسمع هذه الجملة والعبارة في كرة القدم، وخاصة من المعلقين الرياضيين في شاشات التلفاز، ولكن ما سر هذه الجملة وما هو المغزى منها؟ حتى أن الأسطورة الأرجنتيني الراحل دييغو مارادونا قالها عندما سأله أحد الصحفيين بعد خسارة منتخب بلاده أمام منتخب ألمانيا الغربية في نهائي مونديال 1990 بإيطاليا. لكن ربما الكثير لا يعلم بأن مارادونا حين قالها كان يقصد التهكم، وأن الحظ ساعد الألمان وليس القوة والعودة بالمباراة. ربما يتفق أو يختلف معه الكثير، ولكن بالنظر إلى مفهومها فإنها تعني المديح للمنتخب الألماني. ولكي نحكم على صحة هذه العبارة فدعونا نعود بالتاريخ إلى الوراء في خمسينات القرن الماضي، عندما أقيمت بطولة كأس العالم في عام 1954 بنسختها الخامسة، والتي قامت بتنظيمها سويسرا. وكانت هذه البطولة أول بطولة تقام في أوروبا بعد ويلات الحرب العالمية الثانية ودمار معظم أوروبا. وقد شارك في هذه النسخة 16 منتخب، منها 12 منتخب من قارة أوروبا بما فيها الدولة المستضيفة المنتخب السويسري، وشارك 3 منتخبات من قارة أمريكا اللاتينية بما فيها منتخب الأوروغواي حامل اللقب في آخر نسخة. وشهدت مشاركة منتخب كوريا الجنوبية من آسيا لأول مرة، كما شهدت عودة مشاركة منتخب ألمانيا الغربية بعد فك الحظر الذي وقع عليها بسبب جرائم النازية في الحرب العالمية الثانية وحرمانه من المشاركة في النسخة السابقة. وقد شارك منتخب البرازيل لأول مرة بالقميص الأصفر بعدما تخلى عن القميص الأبيض الذي يجلب الشؤم بعد واقعة ماراكانزو في النسخة السابقة. وكان يعتبر منتخب المجر هو أكثر فريق مرشح لحصد اللقب، فلم يسبق في تاريخ كرة القدم أن كان فريقا مرشحا للقب كما كان منتخب المجر، فكان الأفضل في العالم بلا منازع، خصوصا بعد تحقيقه ذهبية أولمبياد هلسنكي في عام 1952 وعدم تذوقه طعم الخسارة ب32 مباراة رسمية وودية لأكثر من 4 سنوات متواصلة، بفضل جيله الذهبي والذي كان يضم في صفوفه أفضل اللاعبين المحترفين، وعلى رأسهم فيرنس بوشكاش وشاندور كوتشيش وزولتان سيبور وغيرهم. وكان يعتبر بوشكاش أفضل لاعب في العالم وأسطورة زمانه في ذلك الوقت. وقد حظيت هذه البطولة بتغطية مباشرة ونقل تلفزيوني لأول مرة في تاريخ بطولات كأس العالم على التلفزة السويسرية. قسمت الفرق المشاركة إلى 4 مجموعات، بحيث يتأهل صاحب المركز الأول والثاني من كل مجموعة إلى الأدوار النهائية. وكما هو متوقع فقد تأهل إلى المباراة النهائية منتخب المجر الذي بدأ مبارياته بفوز ساحق على منتخب كوريا الجنوبية ب9 أهداف مقابل لا شيء. وفي المباراة الثانية في نفس المجموعة تغلب على منتخب ألمانيا الغربية ب8 أهداف مقابل 3، وتغلب على منتخب البرازيل المنتخب القوي في ربع النهائي ب4 أهداف مقابل 2، وفي نصف النهائي فاز على منتخب الأوروغواي صاحب اللقب في آخر نسخة ب4 أهداف مقابل 2 وتأهل للمباراة النهائية. والمفاجأة بأن الطرف الآخر من المباراة النهائية كان المنتخب الألماني الذي تأهل بعد فوزه على منتخب تركيا في مباراة معادة بينهما ب7 أهداف مقابل 2، وتغلب على منتخب يوغوسلافيا ب2 مقابل لا شيء في ربع النهائي. وفي نصف النهائي فاز على منتخب النمسا ب6 أهداف مقابل 1 ليلتقي مجددا بمنتخب المجر في النهائي. وكان الجميع يتوقع فوز منتخب المجر على منتخب ألمانيا وسيحقق اللقب، خصوصا بأنه لم يمضي أسبوعين على هزيمة ألمانيا أمام المجر في الدور الأول ب8 أهداف مقابل 3، حتى أن الوفد المجري في سويسرا كان قد حضر حفل استقبال لليوم التالي من المباراة النهائية للاعبين والمسؤولين الكبار والصحفيين بفوزهم باللقب. أما في المجر فقد تم إصدار طوابع بريدية بفوز المجر بكأس العالم، في حين بدأ المسؤولون في المجر يعدون العدة لإقامة تمثال ضخم للاعبين لاستقبالهم. من مفارقات هذه البطولة أنها شهدت تسجيل 140 هدفا في كل المباريات بأعلى معدل تسجيل للأهداف في تاريخ بطولات كأس العالم إلى وقتنا هذا، حيث بلغ المعدل التهديفي 5.4 هدف لكل مباراة. وكانت البطولة تقام في أغلب مبارياتها في أجواء ماطرة بسويسرا.
حتى أن مدرب ألمانيا سيب هيربرغر بعد مباراة ألمانيا والمجر في الدور الأول اتصل بصديقه أدولف داسلر الذي كان يملك مصنعا صغيرا لصناعة الأحذية الرياضية في قرية بإقليم بافاريا بألمانيا، واشتكى له من هطول الأمطار التي تؤثر سلبا على أداء لاعبيه في البطولة وتساهم بانزلاقهم بسبب أرضية الملعب المبتلة. فابتكر أدولف داسلر أحذية مناسبة لذلك، حيث ثقب أحذية جديدة ووضع داخلها مسامير ذات بروزات أطول ومثبتات وقاعدة جديدة، وأرسل 23 زوجا من الأحذية بعد تجربتها إلى معسكر الفريق الألماني بسويسرا. وقد ساهمت هذه الأحذية الجديدة بدرجة كبيرة في أداء المنتخب الألماني في البطولة. ومن لا يعرف من هو أدولف داسلر، هو صاحب مصنع أديداس الماركة الرياضية الشهيرة. ومن المفارقات أيضا أن قائد منتخب ألمانيا الغربية فريتز فولتر كان أسيرا في معسكرات الاعتقال بصربيا بعد سقوط ألمانيا النازية في الحرب، فكان على وشك أن يفارق الحياة في الأسر، لكن القدر وكرة القدم أنقذا هذا الشاب حين خاض مباراة كرة قدم مع فريق من الجنود السوفييت، فأنقذت هذه اللعبة حياته عندما اكتشف السجانون موهبته الخارقة باللعب. وفي يوم المباراة النهائية وفي أجواء ماطرة وعلى ملعب وانكدورف في العاصمة السويسرية بيرن وبحضور 65 ألف متفرج حضروا لمشاهدة اللقاء النهائي المرتقب بين المجر وألمانيا الغربية، حيث بدأت المباراة. وكما كان متوقعا بدأ المنتخب المجري مهرجانه التهديف المعتاد مبكرا بتسجيل هدفين خلال أول 8 دقائق، حيث سجل الهدف الأول بوشكاش في الدقيقة 6 وسجل الهدف الثاني اللاعب تسيبور في الدقيقة 8. وبات الجميع يعتقد بأن سيناريو المباراة الأولى بينهم سيتكرر، وما هي إلا مسألة وقت لتتويج المنتخب المجري. لكن المفاجأة بأن المنتخب الألماني انتفض وعاد سريعا في الشوط الأول، وبعد دقيقتين فقط قلص النتيجة عن طريق اللاعب ماكس مورلوك في الدقيقة 10 بتسجيله الهدف الأول، قبل أن يصعق هيلموت غان الجميع بتسجيله الهدف الثاني والتعادل في الدقيقة 18، ليدخل بعد ذلك المنتخب الألماني في أجواء المباراة ويقف ندا لند مع جيل منتخب المجر العظيم. وأدت الأمطار الغزيرة التي هطلت في جعل أرضية الملعب رطبا وثقيلا ما منح المنتخب الألماني أفضلية وأكثر حيوية بسبب الأحذية التي يلبسونها. وانتهى الشوط الأول بالتعادل بهدفين لكل منهما. في الشوط الثاني دخل منتخب المجر بقوة وقدم عرضا كرويا رائعا، وتألق حارس مرمى ألمانيا بصده لأكثر من كرة، واستبسل لاعبي المانشافت الذين كانوا يرتمون للتصدي لكل كرة باتجاه مرماهم. وكانت المنافسة شديدة بين الفريقين، حتى أن المنتخب الألماني سدد أكثر من كرة على مرمى المجر وسط ذهول الجميع من أداء الألمان. وقبل نهاية المباراة ب6 دقائق وفي الدقيقة 84 نجح الألماني هيلموت غان بتسجيل الهدف الثالث وهدف التقدم والحسم. وسط فرحة الجمهور الألماني داخل الملعب، وقد تسمر ملايين الألمان في ألمانيا بالقرب من جهاز الراديو يتابعون بشغف كل كلمة يتفوه بها المعلق الألماني هيربرت سيمرمان. وكانت بضع دقائق متبقية لنهاية المباراة حين نطق المعلق بالكلمات التي كانوا ينتظرونها: نعم، إنها معجزة بيرن، والتي ما زال الشعب الألماني يتذكر هذه الكلمات الخالدة من المعلق الرياضي للإذاعة حتى يومنا هذا، ليحقق بذلك المانشافت لقبهم العالمي الأول ويتوج بلقب بطولة كأس العالم، ويتقدم كابتن المنتخب فريتز فولتر باستلام كأس البطولة من رئيس اتحاد الفيفا جون ريمي. حتى أن بوشكاش احتراما وتقديرا للألمان تقدم بتهنئة كابتن منتخب ألمانيا بفوزهم باللقب. إنها معجزة بيرن، فلم يتوقع أحد فوز ألمانيا الغربية باللقب في ظل وجود فرق قوية كالمجر والبرازيل وأوروغواي وإيطاليا. حتى أن المنتخب الألماني قبل هذه البطولة لم يكن فريقا قويا، ولا يوجد لديه أي إنجازات أو ألقاب على المستوى العالمي أو القاري أو حتى الأولمبي. وكانت ألمانيا دولة محطمة الأركان ومنبوذة عالميا على المستوى السياسي والاقتصادي والرياضي،
فبعد موت الملايين من سكانها إزاء الحرب العالمية قبع مئات الآلاف من رجالها في معتقلات الدول المنتصرة، ولم تندمل جراحها من حرب أحرقت اقتصادها وبنيتها الاجتماعية ودمرت أبنيتها، فكان الحلم يتجسد ببطولة تعيد البسمة إلى شفاه كل ألماني وتنسيه ويلات الحروب. وقد استقبلت كل ألمانيا أعضاء بعثة المنتخب الألماني بعد عودتهم من سويسرا باللقب وسط فرحة كبيرة عمت البلاد. إنها معجزة بيرن، والتي جسدت مقولة المستحيل ليس ألمانيا، وأصبحت ألمانيا دولة ذات شأن بين عشية وضحاها على المستوى السياسي والاقتصادي والرياضي، واستعاد البلد الإحساس بالفخر وعزة النفس. عذرا دييغو، فألمانيا بعد هذه البطولة أنارت الطريق للأجيال القادمة، حيث أصبح الصمود وعدم الاستسلام والقتال حتى الرمق الأخير من أبرز السمات المميزة لمنتخب ألمانيا منذ ذلك الحين. فحصدت لقب كأس العالم بعد هذه البطولة في 3 نسخ، وبات ثاني فريق يحقق اللقب في 4 مناسبات، وهو أكثر فريق وصل للمباراة النهائية في 8 مناسبات في بطولات كأس العالم، وحقق المركز الثالث في 3 مناسبات، وأول منتخب أوروبي يحصد لقب بطولة أوروبا في 3 مناسبات، وأكثر فريق وصل لنهائي أوروبا في 6 مناسبات. ويوجد 5 لاعبين من منتخب المانشافت من بين قائمة أبرز 10 هدافين بتاريخ بطولات كأس العالم. إنها معجزة بيرن التي صنعت منتخب قوي يحسب له 1000 حساب في أي بطولة قارية أو عالمية، حتى لو تعثر في بداية أي بطولة فإنه يستطيع أن يعود في المباراة وقلب النتيجة لصالحه وفي أصعب الظروف، فلا عجب في ذلك، لأن المستحيل ليس ألمانيا.